وبقول له يا بحر، ليه الموج في عز الهوج ما بيخلصش؟ يا بحر، ليه الموج في عز الهوج ما بيخلصش؟ والملح سد ودانك لاجل ما تخلصش. يا بحر، كام ألف بت زغزغت رجليها ورفعت عنها الحجاب ولزقت فستانها بالعاني على ظهرها وجرحت رجل الواد اللي يجري في ظهرها وعملت ملحك دوا واللي جراحه هوى ملهوش طبيب غيرك. طب ليه بتبخل عليا مع اني نانا صبية زغزغت رجليها ورفعت عنها الحجاب ولزقت فستانها بالعاني على ظهرها وذبحتني في مهرها ودفعت لك راضي؟ خليت لي حبي قضية وعملت لي قاضي وكويت بملحك جرح كيف الذبح من ميتة يا بحر الجراح بالطيب بحبة ملح. وانا اصلي واخد على الوجع، وما الجراح بتصيب جدع بيصير وجعها ب100 وجع. تعرف يا بحر ال100 وجع اللي حبيتها وسابتني، ووجع اللي بعينيها سابتني، وجع اللي عملت مني رمل في قعر جوفك سابتني، و900 مليون وجع للذكريات. اصل المحبة يا بحر مش فترة وتعدي، ده عمر شايل صوت هزاري وغلب جدي، فكر طايح يوم يجيب وشهور يودي. 900 مليون وجع، عدد المحارة والودع، عدد الكلام من بين شفايفها الجمال، عدد الشماسي والكراسي والبنات، عدد الرمال، عدد المطر يا ابو قلب اكسى من الحجر. كل اللي فاكرينك بتجمع للحبايب شملهم عالم بقر ما انا جبتها لك، مش جبتها لك. شهد الشمس اللي لسه سمرها فوق ظهري وتقول لك اني يا بحر ائتمنتك جبتها لك، ولا ليه شهد رمالك علي صوتك سمع الرمل اللي مدبوح من قساوتك وانده، وان كان يجاوب اسألوا فين قصور الواد ده. هيقولوا لك ما انت يا بحر اللي هديتها وسويتها بباقي الشط. هيقولوا لك هو الموج يا بحر، زي ما جمع حبايب زي ما كسر قصور، بس النباد يا بحر موجك القاسي كسرني، هو انا ناقص كسور؟ لو تعريني يا بحر تلقى جوايا بنات مالها عدد ولا اتكسرتش، زي ما تقول جسمي نحس من الحنين وبقيت وتد، بس النبادي ما انتصرتش. بعترف لك يا هوى البحر اني مغلوب النبادي، بس خليك واعي دايما وافتكر مين اللي بادي، ومن اللي لادي لم تصاحبي ولا اعرفك. اياك تشوفني ببت حلوه وتطلب اني اعرفك، صبرك عليا وحكشفك وحجرسك وحجرفك وحجوفك وحكتفك كيف الدليل. من ليلادي سماك يا بحر حتبقى ليل، من ليلادي هطفي شمسك واطمس الدنيا ونهارها. نانا ماتت بس فاضل لسه نار، والعزا عالج ما بيني وبينك انت، والله ما حقبل العزا من قبل ما اخد بيه. لو عجبكم الفيديو اعملوا لايك وشير واشتركوا في قناتنا على اليوتيوب شعبي مصر، وما تنسوش عند الاشتراك تفعلوا الجرس عشان يوصلكوا كل جديد من قناة شعبي مصر.